سيدي محمد، شحال هادي ما مشيتي للبحر؟ ها؟ شحال هادي مشيتي للبحر؟ باقي كيف جيت من ولا. تبارك الله عليكم، مشيت عم سيدي محمد. لا، ما كنعرفش، كنت 30 سنة ما دخلت البحر. سيدي محمد، حين كنتي باقي البحر صغير، شنو البحر كنتي كتمشي؟ مشيت نزرع. شنو من عام؟ مش من عام، ماشي نقول لك، وقيل بخاري. كانت تما بطاطا المرتين. بطاطا المرتين، طوماطي. والخيار والبطيخ. والخيار، كل شيء المرتين، والنصارى مقابلين الدنيا. لي دواه ويحشم انا نعوم هيدا قدام ولادي والمرأة. انا شو على نية كنت حشمت قدام ولادك، دابا عرفت اش كيعملوا. ومرتي كيفاش كانت شحال هادي ماشي بحال دابا. مرتي كانت النساء بوحدهم والرجال بوحدهم، وإلا ما يكون واحد ولا بعدا ما باقيش فيه اللي كيحشم. ما شفتش اللي كان قيل انا في الدار، هما يمشون للبحر. يعني البلاد اللي فيها الكورنيشات كاملة ما فيها ربح كاملة. السلام عليكم أصدقائي، أنا مع سيدي محمد دحدح. أنا كنبلغوا السلام ديالكم والدعاء ديالكم، تا هو كيدعي معكم وما كيدعوا معك سيدي محمد. أنا كندعي معاهم، الله يهديهم علينا. امين، الله يرحم والديك، يعني تا هما ولاد الناس الله يهديهم علينا والله يهديهم على نفسهم. على نفسهم. يعني دابا انت سيدي محمد ناعس في الدار والدعاء ماجي لك، ماشي بخبارك، ولكن الله بخباره. ربي عالم. ربي هو عالم. عالم، خير ولا شر. خير ولا شر. وخذ لك سيدي محمد، ديك السيد اللي على برا وصاك على البليغات، وحده صفرة فيها 43 وواحدة في الكريمة فيها 43، وها الفليسات ديالهم. الفليسات ديالهم؟ ها الفلوس ديالهم، صيفط لك الفلوس. خليه ما عندك. سيدي محمد، انا مش عمر ديك الأمان. والو، عمري ما كنشبر العربون ولا الفلوس قبل شكون. ها الفليسات ديالهم سيدي محمد، انا باش نعمل بيهم؟ خبم، حتى انت من اهل الامانة. سيدي إذا ما محمد. كانتش الامانة فيك نتعامل معك. الله يرحمه. قول يا سيدي محمد، دابا انت علاش ما كتبغيش تشبر فلوس حتى كتكمل السخره ديالك؟ بما لان تشبير اقل هو شوف مثال شعبي، تخدم الاسرة من تبتل الشغل، كيف كانوا يقولوا له مثل عندهم. مثلا بالدارجة، اذا مثلا شبرت الشغل ماشي تعطل، شبرت فلوس ويتعطل بالشغل ديال الناس ومش داك لهم. وعلاش المشكل هذا كله ويبقى عند مولاه هاك ارى. لا، انا واحد المرة انا سقسيت واحد حتى هو بحالك، كيقول لي لا، انا ما غنشبرش الفلوس حتى نكمل الشغل ديالي. قلت له علاش؟ قال لي لان ولا شبرت الفلوس غادي ناكلهم، ديك الخدمة اللي قدامي غنسمى كانني كنخدمها باطل. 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 يا واحد باين لك الشغل من قدامك ما عطاك حتى شي. ولكن السيدة سي ولكن الحلاوة فين فليلة. كخصك هاك ارى. هاك الشغل ارى الفلوس. شوف فيها ربما ما تعجبوش، ربما لما يجي لي شي الوقت باش نعدل ونسمع كذاب، ربما نمرض، ربما نموت، مش انا في المشاكل. ولكن سيدي محمد، الاعمال بالنيات، الاعمال بالنيات. اعمال بالنية هي الانسان يخدم ومن يكمل شغله يشبر فلوسه. ونزيدك مثلا اذا كملت الشغل وداه وقال لي ماشي، وثقت فيه وقال لي غدا ان شاء الله نقوز في نقوز ونجيب لك الفلوس، ياك؟ في كنجربو هو كنقول هذا ما ماشي يجيب مليشي، لان قال لي بالغدا هكا كان غدا يجيب الفلوس، غدا هو يجي يدير بالغا ويجيب الفلوس. يا سيدي ملي كيقول لي ملي ليقيها في الميكا ونعطيها له ويقول هو صافي حتى غدا، كنقول هذه مشات. عرفت علاش؟ هو يفهم راسو يخليها حتى الغدا ويجيب غدا الفلوس. ويجيب الفلوس يجي يعبيها، لانك عارفك انت ما تقولوش لا. ايوا. انت ما تقولوش لا. وعواد واخا نتلاقاو ونقول له ما نقولوش ما تقولوش اعطيني ديالك. لا، ما نقولوش، ما نقولوش، لان ماشي نقول له ماشي يطير له وماشي ربما يتعصب ويقول. لا يا سيدي محمد، انت تقول واحد السيد اعطيني رزقي وغادي يطير له، هذا كيتسمى كيعبي نتاع الناس. هذاك شغله. هذا كيتسمى انا ماشي كيتسمى شغلي هذاك. ما الا تعاملت معاه نصبر له. وإذا قال لك نسيت؟ نسيت. لا نسيت واخا مرة أخرى. لا، هذا علاش قلت لك هذا قال لك نسيت. لأن أبا الله يرحمه كان قال لي واحد المرة. قال لي اللي كينسى نتاع الناس كيكون خصو يعبر. خصو يعبر. هادشي كنقول لك ما هدرش معاه، ما نقولوش كان سالك. وكاين اللي كان سالو مات وداه ان شاء الله يسامح له. دابا مسامح له. ايوا واحد المرة بعد شي الشغل خرب بين الشغل شي 700,000 فرنك، جوج سنادق للتشانكلات. وهنا مات الله يرحمه. البارح جا عندي ولد خال. المهم جا عندي ديت له ديك الشغل، قال لي شوف الدحدح انا دابا فلوس ما عنديش، غدا في العشية منين نتغدى ونطلع نطلع عندي في الدار. قلت له واخا. مشيت عندي في العشية، قال لي نسيت حتى نغدا في الصباح ان شاء الله سيقولوا. جات الصباح ما جابش، مشيت عنده قال لي في العشية دي ولا بد، بصح ما بغيتش نمشي لعنده. قالت عليه شي شهر وشهر، قال انا رجع وقف في الباب قال لي السلام عليكم. هيدا عليكم السلام، على الحاج لاباس بخير؟ قال لي كتسني شي حاجة هكذا. قلت له الله أعلم. والله قال لي ونشوفوك. قلت له إذا كانت عليك شي حاجة يمكن تكون شي كتفهم، أنا ما عقلي ما هادشي ما قالش في العقل ديالي. قال لي واش بسم الله. عطاهم، قال لي وين القبة هذه؟ راس خاطا. دابا هو علاش هو شافني ما بغيتش نمشي لعنده. لا دابا هو علاش قال لك واش كتسلي شي حاجة؟ لأن حشم منك. ايوا حسيت طالع عليك وغيعمل غاسب حشم منك وانت نجبرك ما عطيتي خير. لا ما عطيته خير، قلت له الله اعلم. الله اعلم. كانت عليك شي حاجة عطيها لي بارك الله فيك. لا يمكن مسكين واقيلا ما كانش عنده وتحشم. ولكن لا هما التجار هيدا كيبيعوا الشيء هيدا كيقوا، خصو يديك ويجيبك، يديك ويجيبك، بالخصوص الا كان نصيب كبير يديك ويجيبك بالعاني باش ما يسمعش هو عنده الفلوس هاك ارى كيدير لها، كيغطي فلوسو، كيغطي التجارة ديالو، كيغطيها بمشي واجي باش زعما هو تاجر ولا فقير. المهم هاد الفلوس ديالو انا بغيت نعطيهم له، قال لي خليهم عندك وانا نخليهم عندي، قال لي غادي يوجدهم، وقال لك من دابا 15 يوم. هذه امانه بيني وبينك. صافي. قال لك قلت له من دابا 15 يوم ان شاء الله يا ربي. هو ما بصلت ما بينه ولا بصلت 42. دابا هو كان قال لك اول 42 ونص، من بعد انا حيت اتصلت به واخا نحيدوا هذا من فصل اخرين. لا ديك الساعة هذوك عدلهم، كاين اللي غادي دا بغيتو شي بلغه صفراء 42 ونص عنده. ولكن ما والله دابا هادو مش مشيو للخارج. شحال البلاغي ديالك مشاو لهنا برا وكيدخلوا للجوامع هذا برا. واحد موصيني على واحد 44، عدلت انا جوج. باش الا ربما واحد مقنطره وواحد لا. دابا علاش تيدي منهم راه بينهم. سوف. بس هذوك ماشي مخلصين ياك قلت لي. لا والو ما مخلصين الحرام. يا سيدي محمد شحال هادي مشيتي للبحر؟ شحال هادي مشيتي للبحر؟ باقي كيف جيت من والو. تبارك الله عليكم مشيت عم سيدي محمد. لا ما كنمشي، كنت 30 سنة ما دخلت البحر. كان يدي العيال كيمشيو العيال ويعوموا وكنخيموا، كان عندي القيطون خيمت 5 في زراف. شي فرق كبير يا سيدي محمد بين قبل ودابا، البحر دا قبل ودابا البحر. البحر قديم كان مزيان هو واللي فيه هو الناس اللي في البلايا، كانوا الناس في البلايا كيعوموا كيتنزهوا وكا القياطن، ما كاينش كلام الديار على القياطن. كان عندي واحد القيطون انا شريته، كان جابوه من الحوزي، عرفت الحوزي؟ حوزي الخرادي. جاب له ولد الحسكه وشكون جاب له واحد قيطون من هولندا، واحد القيطون قدها الحانوت واختار فيه بيت الناس وزال واحد القيطون. مشى تريس بيدرا قوي شي خيم تما هذا الحوزي، وانا كنت نخدم خدمت معاه بزاف وجمعوا طلع بحالو. عام اخر من جا مشى عاود نطلع يركبوا ما ركبلوش الحديدة، ما واش ما ركبلوش ولا ما عرفش يركبوا؟ ما عرفش يركبوا، والحدايد ناقصين. يا سوبرمان محمد مسكين كي يعالج يا عجو الدراري يا والو. قلت له بيعوا لي شريتو ب 80,000 فرنك، شريتو منه. جيت نسطح حانة الوالد وتلاقتو هيدا كيكون هيدا، جبرت خصو ثلاثة الحدايد، عدلت الفنية لين عند واحد الحداد ووقفته، مشيت لعند قلت له جيت القيطون ديالك. قال لي ران طنجة وهذا وشوف يقول. والله سيدي محمد، حين كنتي باقي بحال صغير، شنو بحال كنتي كتمشي؟ مشيت نزرع. شنو من عام؟ مش من عام، ماشي نقول لك، وقيل من المسيرة قدم، المسيرة 75. لا قبل، يعني في عام أربعينات خمسينات. خمسينات. وكنا نمشي البحر كله، مشينا قلت مبني في الصيادة. وكان بحر خاوي ياك أسيدي محمد؟ خاوي، البشر قليل، وإذا كان موجود مؤدب وما تخافش شيء، أحضيرة ما تعمل شيء ما يطرى لك والو. ولكن اليوم السايبة. السايبة. اليوم السايبة، والبحر ما باقيش فيه الحوت حتى الصادو. مشيت للصاد بقى 5 أيام للصاد ما تبانش سبع بوغ. كانت عندك القصوى سيدي محمد؟ من جهة قصبة شكارة القصة. كباقي ما كاينش هذا المواكل. كانت ديك القصبة كيقولوا القصبة ديال الهند، القصبة ديال الهند وبالبارميز ديال النحاس الطوبوس. كانت القصبة ديال البارميز ديال النحاس كتمشيو من بعض. واحد النهار خرجت من الحانوت، الوالد على بالي نمشي نصلي العصر، من صلاة العصر صليت العصر وليت المحطة وركبت وليت لطنجة، طلعت القصبة واحد الماكينة كوريديرة الماكينة، وطلعت وشفت. قال لي بابا منين جبتي هاد القصبة؟ قلت له من طنجة. قال لي فويا. قلت له قبايل. أنا كنقول لك بابا كنقول لي قبايل. مشيتي لطنجة مشيت. قال لي وهذه هي التلفة، سمح في الشغل نعيش ولادك ومشيت لطنجة، علم الله شحال خليت الفلوس وجيتي يا لطيف. هذه كنتي باقي صغير؟ لا كبير، كنت مجوج، أنا جوج صغير. كنت مجوج، هذه القصة كنت مجوج. ومرتي كيفاش كانت شحال هادي ماشي بحال دابا؟ مرتي كانت النساء بوحدهم والرجال بوحدهم، وإلا ما يكون واحد الآخر بحال الصغيرة الضو، كان في البلايا مسكين، وكانت الشبكة ديال الحديد والفروقة ما بين النساء والرجال. بدو شي عاد وهي ديك الشبكة باقا ديك بيلار ركيزة بحال هذيك. باقية تما. وربما لا دابا تبنى هاد الدنيا، البحر خرج، شحال خرج مرتي. شحال خرج وشحال كان قبل بعيد، هو كان في المرسى. عنده واحد المنون صغير. اسبانيوليين تما. مشيت نصعد انا بالخلال، هذيك الخلال اللي كينقبلو. ديك الخلال الرومي هذاك كيقولوا الرومي هو اللي كيتشد. ايوا هذا. كيفاش كان الحوت كاع كيجري في ديك المرسى الصغيرة. الحوت كاع كيجري، شبهت واحد الخيط وقيت في هذيك الخلاله بالخبز ودليته ودخلت واحد البوليه شبراتو وتلقى ديك السناره. واللي سمعت على رجلنا تاعنا وجروا مورانا الدراري، كان كتيبة والريان النصارى عاملين الدلاح والبطيخ والعنب وخير. كانت تسمى بطاطا المرتين، بطاطا المرتين طوماطي والخيار كل شيء المرتين، والنصارى مقابلين الدنيا. اليوم بزاف ديال الارض كانوا فيها نصارى. كنا نمشيو للصالون نقولوا من تما نقولوا هنا كان واحد قال كنعرفوا على كوزا كنا نسقيو منها الماء. كاين شي اسبانية. اسبانيوليه. اسبانيوليه فين كانت مرتين؟ في كابونيغرو. كابونيغرو. في شنو يقولوا عندكم مثلا واد الملاح. هذيك واد الملاح جات بين تماكتيد وكابونيغرو، كنعرفها. ايوا فوق منا تما كانوا نازلين النصارى. الشجر كان عندهم كرموس واللنقاس وكل شيء حدشوه المغاربة هرسوه. هرسوه علاش؟ فهمتي يصلحوه تركوه. واليوم هذيك الدنيا كاملة فيها البني ديال دابا هما داكشي باش كيعمل البني تما الديار. الديار ديال الفيلات صغار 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 عندهم كيبيعوه بيع وشراء. كلشي مشى للبيع وشراء. دابا قول لي هذه 30 سنة سيدي محمد ما كل كان قبل كان عندي العيال خير ربي، كان عندي 7 بنيتات 9 العواول. ولا كان قابل فيهم ما خصنيش نشد عين على شي واحد يغرق. انت سيدي محمد. وكان عندنا ديك النية دواه هو يحشم انا نعوم هيدا قدام ولادي والمرأة. انا عرفتو على نيه كان تحشم قدام دابا عرفت اش كيعملوا البعض، ماشي كاملين طبعا. لا فؤاد لا وكل شيء من الطرف ولا بعدا ما باقيش فيه اللي كيحشم. ما شفتش كان قيل انا في الدار هما يمشون للبحر، يعني البلاد اللي فيها الكورنيشات كاملة ما فيها البحر. الكورنيشات تاع السلوان الفرايج والشتاح والاشياء الفارغة ما فيها ثمره، ما فيها الراحة. هذا غادي قلتي مزيان، قلتي مهمه، قلتي البلاد اللي فيها الكورنيش ما صالحاش. ما صالحاش. ما انا شفت هنا كان عاد بلايه عادية، الناس اللي بصحاب المنكر مشاو للكورنيش، الارض خاوية وكانوا باقيين يخليو الناس يقراو قياطان. ها شيء اخر كيعيش. لا والله الا قلتي هاد الهضرة مهم وما قلتي الناس البحر اللي فيها الكورنيش بصح عندك الحق. الكورنيش في واحد النوع ديال الحرية، اللي كيتفرج كيف بغا، واللي يشطح كيف بغا، ولا بصح هاد الهضرة اللي قلتي مهمة، لان انا بيدي كنراجع راسي حيت كنت باقي صغير، حين ما كانش كاين هاد الكورنيش كانوا الناس محترمين. محترمين. طبعا ماشي كاملين، كاين ناس محترمين، ولكن داك الكورنيش فسد الدنيا. واحد العام في زلا عندي الموطه اللي كان عندي فيها القيطون.